شفت ناس شرخصها بهاي الايام. اي والله. مع الاسف. اي والله. شفت ناس شرخصها بهاي الايام بحيث يبيع نفسه بسعر باقي. والله صحيح، باقي الكرفس. قسم منهم تبرى وعاف الاخلاق، وقسم قام يتفنن باللواقي مع الاسف. للاسف. ابو معمر، القصيدة كالاتي. نعم. مع احتراماتي 1% من السياسيين. واحد. اي يصير. احتمال. ضعيف. اي والله صحيح. و2% من الشيوخ. نعم. و3% من الملالي، و4% من الشعب، واما البقية نحن شعب منافق. إي إي صح. إي. لان يعيد انتخاب هؤلاء الفاسدين. شجعوهم. اي نعم، هم شجعوهم، شعب منافق ما يستحق الحياة، صحيح. فاقول وصل بينا النفاق المجد المسؤول. بالله عليك. اي نعم. ايش سوى لك؟ وصل بينا النفاق المجد المسؤول، وكلش زين نعرف يكذب الملا. ايوه. وبعض الشيوخ صاروا ينشع التصريف، من يفلس يرد يبيع هالدلة مع الاسف. والله صح. اي باعوها بفلس ونص. نعم. وصل بينا النفاق المجد المسؤول، وكلش زين نعرف يكذب الملا، وبعض الشيوخ صاروا يمشي التصريف، من يفلس يرد يبيع هالدلة. قبل ابو محمد، قبل. نعم. قبل كان الحرام يبوق نص الليل. بلى والله. وهسه اصبح وزير وقاعد بفله. هذا اللي يبوق. اي. نعم. وقبل كانوا صحابه ملة ابراهيم. ايه. ويا ملة صفينا اليوم. يا ملة ربك نجى يونس في بطن حوت. ربك نجى يونس في بطن حوت، بنفس ذاك البحر فرعون ما اندله. العلة يا ابو معمر، العلة ابد مو بالسياسيه. العلة الشعب، والشعب بيعله. هنا المشكلة. تعود على الخطف والبور. اي والله. والطغيان، بحيث اصبح شعبنا يعيش على الذلة. والله صحيح. شيطان الشعر ما خلى عندي ايمان، بحيث ابليس يكتب واني اتسلى. شي يفيد السمك لو راسه خاس وجاف، ولو راح العنب شو تفيدنا السلة. اللعبة كبيرة كلش. نعم. والحمول ثقال. اي والله. وشي حل اللغز يا ناس، شي حل. وسلام. الله يعطيك. هذا واقع حال بلدنا. والله و30. نعم. ما عليكم زود. تسلم والله صحيح. والله جسدتها بكل تفاصيلها. هذا واقع حال البلد. احسنت. واقع حال. احسنت. تسلم والله صح الله لسانك.